ساعة حبست ياه، souvenir تاع جدي. دوري دوري يا ساعة. غير الوقت ما نحبوش يحبس هذا. الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. كاين ناس ما يعطوش قيمة كاع للوقت، تقولوا نتلاقاو يقول لك على الوحدة ولا على الوحدة ونص ولا الزوج غير ربع، ثلاث مواعيد تعطيني وحدة. Eh oui، أمم نجحت parce que تعرف قيمة الوقت. حصلنا في جدة هذه les piles ماتوا زعما ولا الرقاص. يا ربي يا ربي. أو شكون انتي؟ انيا. شكون انيا اللي زنتيا؟ راكي تباني بالضفاير، ما عندكش فليشات؟ لا لا. Non. شكون انيا؟ انيا l'invitée تاعك. انيا على سلامتك، تفضلي ريحي. سمحي لي يا راني مبرونشي مع الساعة. شوفي الساعة هذه من وقتاش عطاها لي جدي، حبيت نحافظ عليها. شوفيها هايلة. هذه ماشي ساعتي. اريت شوفي عليه، شتو واحد يتصلكم ويحصل ساعتي، تقولي لي ساعتك، ساعتي تاع جدي. جبها لها، جابت لي خالتي 6 سنين اللي كانت عندي. خالتك جابت واحدة كيما هذه؟ ايه. واش من عام؟ كنت في عمري 6 سنين. 6؟ ايه. ولا دوكا شحال في عمرك؟ انا في عمري 11. الله يبارك. اما سنة تقراي؟ أولى متوسط. تقراي مليح؟ ايه. الله يبارك. يسلمك.